صباح الخير عليكم الأصدقاء، صحة بخير، كل شيء مزيان. تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصباحكم مبروك وعطلة سعيدة بالنسبة للأصدقاء والأطفال اللي عندهم العطلة هاد السيمانة هادي. كنحييكم وكنشكركم بزاف. اليوم الحد كيف ما العادة راني جمعت الطويرات ديالي ها هما وغلفتهم بواحد ليزار على البرد، خلاص ركبتهم في الموتور. هادشي اللي كاين الأصدقاء. المهم أنا غادي نمشي دابا للسوق ونخليكم معنا باش تشوفوا الأجواء وتشوفوا شنو داير في السوق. عليكم الاصدقاء، السلام عليكم، كلشي بخير، كلشي هاداك. معكم الياس اندراوس من مدينه بنياس. كيف ما العاده جيت باش نقدم لكم سوق الطيور وتشوفوا شنو كاين وتشوفوا شنو داير في السوق. دابا حنا راه الاصدقاء في الاخر ديال السوق، هذه غير باش درتها باش تشوفوا شنو كاين. المهم الاصدقاء، شكرا لكم بزاف على البارطاج وعلى الكومونتير وعلى الشير وعلى كلشي وعلى الكلمه الزوينه اللي كتقولوا في الحي. كنشكركم بزاف. خليكم معايا تشوفوا شنو داير في السوق وتشوفوا الاجواء كيفاش دايره. تحيه لكم وزين لكم كاملين. لكل الاحباب وعشاق الكالوبسيت، عاوتاني جيتكم ثلاثه ديال الجوجات ديال الكالوبسيت عيدنا حمراء. كاينين هنايا الاخوان ثلاثه ديال الكورابات فرونسي مع ثلاثه د النتيوات، عين حمراء. هانتوما الاخوان كوبلات زويونين، المليح الصلاح الكارونتي، ما كاين لا مرض لا والو. الثمن ديالهم الاخوان 700 درهم للكوبل، عين حمراء كما كتشوفوا، شي حاجه نقيقيه. وصحاب المقنين عاوتاني، ها نتوما، ها المقين الناس هادو راه ديال العش، راهم باقيين. تبارك الله. انتوما ها المقانن هادو ديال البلاد. تبارك الله، كاينين مقين الناس كما كتشوف. دابا كيفاش دابا قلت لك غادي تكون كثير، ما عنديش كي غندير لهم اصاحبي الموطور شي واحد انا وياه. الاصدقاء، واحد المفاجاه زويونه. الحد اللي فات، لا الحد اللي قبل منه، النهار اللي قلت لكم راه هربوا لي جوج ديال البيروشات ولا ثلاثه اللي هربوا لي. شو سبحان الله العظيم، فلوس الحلال ما كتمشيش. واحد الصديق ديالي انايا مشيت والطير بقى كيدور غير في السوق وفي الاخر هبط لعندو وشدو، وهو عارفو ديالي كان سمعني بانني مشى ليه. ها هو الاخوان، هو هذا، ها هو الشيطان هذا، ها هو فين كينقص. ها هو انا نوريه، هو هذا الاخوان اللي راه ديالي. دابا راه شدوا لي الصديق وهو رجع لينا الطوير ديالنا باش تعرفوا فلوس الحلال ما كتضيعش. وشكرا لهذا الصديق بزاف لانه تعامل معنا. الحمد لله وجهنا معقول ومعقولين وقلبنا بيض، تنبغيو الناس من قلبنا. داكشي علاش الناس كيتعاملوا معنا حتى هما بمصداقيه ونيشان، ما كاين لا نفاق لا حتى شي حاجه. هذا الصديق ديالنا كما كتشوفوا عنده سليعه تبارك الله بزاف، نشارككم نبارطاجيو معكم حتى السليعه ديالو. ها هي، ها هما هادو اكاط، هانتوما الاخوان.
كاين هنايا عاوتاني لورونج وكاين الصفر مجلج. هادو موزايك روج و جون. وهما عاوتاني كنارات في الابيض ومزوجين. كاين هو عاوتاني الاغاط في الاوبال. واخويا الله يحفظك الله يسعدك اخويا الله ينورك. تبارك الله عنده السلعه نقيقيه نقيقيه. هذيك ما تخافش منها. لا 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 ما تخافش منها. ما تخافش منها هذيك غتحيد. ها هي كاينه الزبره. خليه نورمال عطيه ما تشربوا عادي. خلاص الاثمنه راهم باينين الاخوان. الزبره دايره 70 درهم من الحبه. انا كانت عنده كاين هنايا الفايو والاغاط، هادو تيكونوا 600 درهم 700 درهم الكوبل. والاخرين هاد الاورانج والصفر تقريبا شي ابتداء من 150، والاخرين كيكونوا ما بين 400 و 500 درهم، والبيض راه ابتداء 200 درهم. فهمتيني؟ اشوف انا على الخدمه تخدم بها. انا عاد شافت الكلوستر انا نجي نصورهم. ها انتم هما جويجات الزبره. هاد السلعه كلها ديال الصديق. خلاص بالنسبه للاصدقاء اللي بغاو هذا سميتو الكلوستر، ها هو الكلوستر. ها انا الاخوان ها هو المليح في الكلوستر. ها شبان لكم مزيان. ها انتم كاين في الشابو، راه هو كاين في الصفر. تبارك الله الله يسخر. هما بياس هاد الكلوستر واعرين. خلاص راه الصديق راه ديما تنخلي لكم نميره التليفون ديالو، وانا نعاود نخلي لكم نميره التليفون. هو مول هاد السلعه كامله، اللي بغى شي حاجه يتصل به. وبزاف ديال الاصدقاء بالنسبه لواحد السيد اللي كان وصاني على الكلوستر، هذا هو السيد اللي نقدر اخويا نوصيه واللي نقدر يتعامل معك. عنده شي حاجه مليحه وهو تراسو الراس ديالو صغير. هذا السيد هذا يعني ممكن يصيفطهم لك، لان بزاف الناس واخا تبغي عندهم طيور ما تيبغيوش يصيفطوا. هذا السيد هذا غيقدر يصيفط لك. انا لا حتى انا نحيد. خلي النميره الحبيب 06 54 83 51 14. ها هي النميره ديال الصديق. ودابا نبارطاجي معكم هذا الكلوستر ديالو بالنسبه للاصدقاء اللي بغاو الكلوستر ويشوفوا شنو كاين. والله يسخر الجميع. هنا الاخوان بغيت نبارطاجي معكم هذا الكير ديال اليوركشير. ها هو شابو تبارك الله في البيض. شو تبارك الله على طول. راه كنت تشوفوه في الواقع راه ماشي هو كما كيبان يمكن في الفيديو، انا ما عرفتش. المهم الاخوان الثمن ديال هذا الذكر 1000 درهم اليوركشير في البيض. انتم الاخوان شي حاجه مليحه تبارك الله. صلى على النبي. لا انا ما عرفتش واش كيبان لكم مزيان، واش كتشوفوا لاطاي ديالو مزيان. المهم الاخوان انتم شفتوا الذكير وراه مولاها تيقول لي قاد ويصاوب. انتم كتشوفوا الذكير ديال اليوركشير ثمن 1000 درهم ويقدموا له. كاينين طويرات اخرين انتم راه عنده سلعه اخرى وعندهم قنات. واليوم زويون الجو الشميشه والسوق عامر، هي زويونه. كيف ما كتشوفوا الاخوان هي واحد السلعه ديال الكنار ديال عبدو. كاين هنايا الفايو، كاين الاغاط، كاين الاوبال، كاين الريسيسي، كاين البلوستر، كاين الفريزي. هانتوما وكاين 200 غرام. هانتوما الاخوان كاينين هاد الاوبال جون. هو شي حاجه زويونه تيقول فيهم 250 درهم. والبورتور ديال الفايو
عبدو شحال البورتور ديال الخيو؟ البورتور 25000 فرنك تا هو. الاوبال جون الاخوان داير 200 درهم. كاين واحد البياسه بلوستر كونسور نوار الفول راه هي فيها هي كريت هذيك دايره 600 درهم. ها هي الاخوان واحد البياس. هانشوف وهذا الفريزي يذكر ولا انتم؟ نعم فريزي كير الثمن 25000 فرنك. هانتوما الاخوان هذا الكير الفريزي هو 25000 فرنك. تبارك الله بياس. هاي واحد الجويجه ديال الجاسبو الثمن ديالها هذه دايره 600 درهم. الثمن ديالها 600 درهم. شي حاجه زوينه تبارك الله. النقاء تبارك الله. وهنايا هاد الكراغله هادو اخويا كاين هنايا سلعه مخلطه كاين هنايا نوار الفول كاين اكاط كروازي. الثمن هادو اخويا داير لهم 130 درهم. هادو الثمن 130 درهم. ها هو هذه السلعه ديال عبدو راه ديجا كنحط نمرتو ديجا معروف عند الدراري كيصيفط ديما السلعه فين ما بغيتو. انتم الا بغيتو شي حاجه مثلا كاين سلعه وكاين سلعه في الدار كاين اللي بغيتو عنده راه موجود. يعني يمكن لكم تسولوا على اللي بغيتو عنده راه كاين. انتم الاخوان وبالنسبه للناس العرايش اللي عاد حلوا السوق انتم الا بغيتو تتعاملوا راه كاين السلعه حتى بالجمله. ها انا نخلي لكم نميرات التليفون ديال الصادق 0649 56 63 05. ها انتم الاصدقاء ديال النمره ديال عبدو اللي بغى شي حاجه يتصل به. مرحبا. ها انتم الاخوان عاوتاني عشاق البيروش. البيروشات زوينين عند هذا الصديق. عنده سلعه نقيقيه الثمن ديالهم 70 درهم. عنده القنار عنده داكشي زوين. خويا هاد السلعه ديالك ديال الصباح ها كما كتشوفوا الاصدقاء انتما السلعه ديال البيروش هذه زويونه بغيت نبارطاجيها معكم. هما نقيقين الصحراوي خلي لنا النمره التليفون الا بغاو. هاي النمره الاصدقاء ديال هاد السلعه البيروش 06 17 00 19 45. هنايا في الكناس. هنا في الكناس اخويا. مرحبا. واخا هانتوما الاخوان كاينين هادو وكاين حتى السلعه هي هاد الكنار. ها هي ها هما كاينين هاد البياسات هادو. هاد الصفر هذا واش ديال الباغي. ها هما كاينين هاد الكوبلا صفرا هادي لا بغات تحطها. والثمن ديالها هذا هو 7000. الثمن ديال ديك الكوبلا اللي غتحط 7000 ريال 350 درهم. وهذيك 150 درهم. حتى هذه 150 درهم. وهاد البياسه ها هي شويه ستوندار جبده دايره 170 درهم. وهاد البياسه اللي في القفص حتى هي 150 درهم. خلاص نمره التليفون هي واخا. هانتوما الاصدقاء هاد النمره هاد السلعه الكنار انا نخلي لكم عاوتاني النمره ديال التليفون ديال مولاها 06 93 51 91 90.
الله يحفظك. مرحبا مرحبا. هيا الاصدقاء، حتى انت في مكناس، في مكناس هي هاد السلعه، هي الاخوان هي في مكناس. اللي عجباتو يتصل بالصادق، الله يسخر. ها انتم الاصدقاء، ها انتم كاين واحد البياسات هنايا نقيقين. كاين كوبله ديال الجاسبي دايره 500 درهم، وكاينه كوبله اخرى ديال الساتيني دايره 600 درهم. هما ولا تيبانوا لكم مع الشميشه. ها انتم هكذايا. وكاين هذاك الذكر ديال الكلوستر، ها هو داير 300 درهم. ها هي السلعه نقيقيه ديال السيد وداير اثمنه معقولين. واللي بغى شي حاجه راه يقد يراقل معاه شي حاجه قليله. المهم الا كان بنادم شاري المعقول. ها هي السلعه عنده نقيقيه، وتا هو راه ساكن في مكناس. الا بغيتو تتصلوا به راه ساكن في مكناس. المهم انا نخلي لكم نمير التليفون ديالو، واللي بغى شي حاجه يتصل به. لا خاين نمير التليفون 06 56 97 43 77. ها هي النميره الاخوان. وكما كتشوفوا هذه هي السلعه راه زويونه، والله يسخر مولاها.